واحد كيدافع على الجهه ديالو على مصلحته. والان كل متجه اذا بغى يقضي شي حاجه خصو يمشي في اطار الشراكات. الدوله منكبه على الشراكات. اذا كان بغيت تقضي شي حاجه غدير شراكه، ما غادير الشراكه ما غدير والو. المجلس خصو يعطي المساهمه ديالو، والناس اللي غادي يكونوا شركاء تما كيعطيو المساهمه ديالهم، وخص التتبع. اذا ما كانش تتبع ما غاديش التصوير. تفضل. بالنسبه قلنا اللقاء خصو يكون عاجل مع السيد وزير التجهيز دوله ساعه فيما يخص الجماعه ديال البحار وبلاد عياد. علاش الحيف ديالها، ولا كنقول على الاقليم ككل، الميزانيه ديال السيد وزير التجهيز، علاش الحيف على مدينه قنيطره، على اقليم قنيطره بوحدو اللي الميزانيه ديالو ديال التجهيز ضعيفه. هذا هو اللي خصنا نناقشوه، لانه وزاره التجهيز ما خصش الميزانيه اللي هي تليق باقليم قنيطره اقليميه. وزاره التجهيز عطات لجهات اخرين، هذه الجهه هذه واش هي امور حسابات سياسيه، واش كذا واش كذا. هنا خصنا نبحثوا مع السيد وزير التجهيز. الرئيس من حقه انه يدير مراسله لوزير التجهيز، طلب عقد لقاء معاه يشوف الاشكاليه اللي عنده ديال الطرقات داخل مدار الاقليم ديال الجماعه ديالو. علاش ما تصلحوش؟ لانه هو اللي معني، ماشي الرئيس اللي معني، هو الوزير. الطرق المرقمه ما كنهضر. اما بالنسبه للمسالك او القطارات واش الوزير عجيه من السماء ان البحر خاصها وخاصها انا كنوصل الفكره ديالي باش انت الممثل ديالنا عاوتاني في المجلس الاقليمي. انا جاوب، لا قلبتي عليا انا نجاوب. انا عندي جواب ديال كل شيء. وزاره الاتفاقيه واقفه على ايش؟ واقفه على المساهمه ديال جامعه البحر والعيد. باقي ما حطتهاش 300 مليون تحطها، ما حطتهاش. راه ما غينسوش المسالك باش نكون واضح معكم. السيد الرئيس هو كيسمع. بالنسبه لهاد القنطره هذه راه ماشي المطالبه، خص دار شراكه. الا ما كانش شراكه راه ما غاتنجز، واخا تقيد جري. حيت دابا اللي كاين التوجهات اللي كاين جديده دابا ديال وزاره التجهيز اش كتقول نصوبوا الطرق الوطنيه هي الاولى، الاهميه الاولويه ديالها، وندوزوا الطرق الجهويه، الطرق الاقليميه كتبقى تنجز في اطار الشراكات. ولكن الجامعات اللي ما عندها البيدجي ديالها ضعيف كي غنديروا ليها؟ حنا كنهضروا على مستوى الاقليم ماشي على جامعتنا. كاين الجامعه اللي ما عندهاش باش تمول، عندها الفيك، عندها كذا، عندها كاين الفيك قديم والساليتي مازال ما ساليتش. دابا حنا كنقلبوا على الموارد، حنا جايين على الموارد. دونك حنا الموارد الا ما كناش غادي ننميوها. انا كنشوف هذا الشيء هذا صراحه كيحس بالقلب ان الميزانيه كتبقى محصوره في واحد المونطون اللي هو كيبقى قار. لان الميزانيه خصها تطور على غير باقي الجامعات. حنا اللي خصنا نطوروها باش خصنا نديروا مشاريع اللي غادي تعود على الجامعه بالنفع. وهذه المشاريع حنا الحمد لله عندنا موارد كدا في اطار شراكات. غادي نديروا حنا الحوانت وهذه اللي ما غيعطيوناش مداخل كثيره، نديروا مشاريع اخرى اللي عطينا مداخل كثيره باش حتى الا صيت فاش تبرمج فاش تبرمج او دير شراكات وتقضي الغرض الجامعه. مادام حنا مقتصرين على هذا البيجي هذا اللي هو ضعيف، والمسائل ديالو غير كنقولوا ما فيهاش ديك الاورغانيغرام ديالها اللي هو مضبوط، ما غاديش نزيدوا لقدام. الميزانيه كتبقى 50% ولا 60% كديوها في الموظفين، غيبقى حتى واحد المبلغ ديال 100 وعاد زيد 200 ساعه، بقات المبلغ ديال 140 مليون او 130 مليون. فايدا اش غدير بها انت؟ راه عندك ما دير بها الا ما نميناش حنا المداخيل ديال الجماعه. واش حنا بقى عندنا المداخل القاره ديال الطبيه وهذه راه خصنا ننميو المداخل. وحنا كمجلس اعضاء خصنا نجلسوا الطابله ونهضروا كل واحد يعطي فكره. الله يجعل بارك ديال الكافيه الهضره هنا. شكون اللي باقي واقع هذا؟ غير انجاز مع بعض النشاط. النشاط راه بغات تقطع لنا راه خصها الدور مالي. والدوره كنقول لك سني حتى بلا يفهم. حنا كنجيو وكنصوتوا على المطالبه لا، حنا بغينا الانجاز. الانجاز هو تفاورهم قطع الناس راه كتعاني. المطالبه بالتفعيل ديال الطريق ديال ولاد مصباح، واش نعرفوا على نطالبوا؟ واش والانجاز هذه الميزانيه صوبوا ليها على الطريق ما بغيت والو، صوبها على الرويف، صوبها على المولاي عبد الشريف. هو الطريق ما خصنا ميزانيه، ما خصناش نصوبها. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.